بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار،
أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار أستغفر الله العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح نصر من الله وفتح قريب.